الأخوان سؤالا. في الحديث الصحيح الرجل الذي أوصى أحد أبنائه أن يحرقه من أي نوع كفر؟ من أي نوع تقصد نوع بقى؟ هل كفر يعني عملي أو لا اعتقادي؟ هذا كفر اعتقادي لكنه كفر بغفلة، ما في عنده شيء أعز من ربه تبارك وتعالى. ولذلك الذي يؤثر الحلف بغير الله على الحلف بغير الله فقد جعله شريكا مع الله. وهذا النوع من الشرك مع الأسف أكثر المسلمين لا يعرفونه. ماذا يعرف المسلمون من الشرك؟ ما عرفه الجاهليون. الجاهليون عرفوا أن الشرك أن يعتقد أحدهم أنه في خالق مع الله، هذا هو الشرك، وهن بلسان حالون مواقع بالشرك، لأنه صريح القرآن يقول ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن الله. إذن قوله تعالى فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون، وين الأنداد وهم يعلمون أنهم اتخذوا مع الله أندادا؟ هون السر وهون الجهل في الجاهلية الأولى وفي جاهلية القرن العشرين اليوم، وليس في الكفار بل في المسلمين. لأن الشرك كالتوحيد، التوحيد 3 أقسام يقابله الشرك 3 أقسام. توحيد الربوبية وهو أن تجعل مع الله إلها آخر، كما جاء في حديث ابن مسعود في الصحيحين أن تجعل لله ندا وقد خلقك، يعني شريكا في الخلق، هذا أكبر الكبائر. توحيد الربوبية يقابله الشرك في الربوبية. مثاله المجوس الذين يعتقدون خالق للخير وخالق للشر. لذلك قال عليه السلام القدرية مجوس هذه الأمة، لأنهم يعتقدون أن الإنسان بيخلق الشر وربنا بيخلق الخير، فهذا الشرك في الربوبية. فتوحيد الربوبية أول شيء يجب أن يكون المسلم مؤمن به، وهذا سهل مفطور عليه الإنسان. حتى الكفار في الجاهلية كما سمعتم كانوا يوحدون الله توحيد الربوبية. وقد جاء في صحيح مسلم أنهم كانوا في الجاهلية من ضلالهم يطوفون حول الكعبة عراة نساء ورجالا، حتى كانت المرأة اللي كان عندها شوية بقية من حياة خجل، لكن الجهل والعادات والتقاليد تعمل قلوب. تشوفوا اليوم أنتم المسلمين رجال ونساء صباح العيد وين رايحين؟ بدل ما يروحوا على المصلى بيروحوا عند القبور. أنت ذاهبا وإيابا بتلاقي شيء الناس عاكفين على القبور. وهذول كانوا يطوفون حول الكعبة عراة نساء ورجالا. فتقول المرأة الواحدة منهم وهي تشير إلى فرجها اليوم يبدو بعضه أو كله فما بدا منه فلا أحله. وكانوا في أثناء هذا الطواف يقولون لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك إلا شريكا تملكه وما ملك. شو هالشريك هذا؟
تملكه وملك. ما تقديم بتوحيد الربوبية أنه ليس مع الله خالق ثاني، لكن من أين جاءهم الشرك في النوعين الثانيات؟ الأول قلنا توحيد الربوبية، النوع الثاني توحيد الألوهية، ويسمى بتوحيد العبادة. يعني أنت أيها العبد ما دام آمنت بأن الله هو الذي خلقك وصورك، فهذا هو الذي يستحق أن تتوجه إليه بكل عبادتك. هنا كان كفار قريش ومن دان دينهم يكفرون بهذا التوحيد، فكانوا يعبدون مع الله آلهة أخرى. وهذا أيضا كما حكاه في القرآن، حكى عنهم إيمانهم بالربوبية وحكى عنهم كفر بالألوهية. ولئن سألتهم لا والذين اتخذوا من دونه أولياء ما نعبدهم إلا ليقربونا إلى الله زلفى. والذين اتخذوا من دون الله أولياء يعبدونه من دون الله، إذا قيل لهم لماذا تعبدونه من دون الله قالوا ما نعبدهم. والذين اتخذوا من دونه أولياء ما نعبدهم إلا ليقربونا إلى الله زلفى. والذين اتخذوا من دون الله أولياء يعبدونه من دون الله، إذا قيل لهم لماذا تعبدونه من دون الله قالوا ما نعبدهم إلا ليقربونا إلى الله زلفى. إذن هذا اعتراف منهم بأنهم يعبدون أولياءهم ولا يعبدونهم لذواتهم، وإنما كوسيلة تقربهم إلى الله زلفى. فكفروا بتوحيد الألوهية أو توحيد العبادة. ولذلك أيضا حكى ربنا عز وجل عنهم أنه قالوا أجعل الآلهة إلها واحدا إن هذا لشيء عجاب. أجعل الآلهة يعني المعبودات جعلها معبودا واحدا إن هذا لشيء عجاب، ما سمعنا بهذا في آبائنا الأولين. وقال ربنا في الآية الأخرى وإذا قيل لا إله إلا الله يستكبرون. تتضاعف المصيبة حينما نعلم أن الكفار كانوا يفهمون معنى لا إله إلا الله لكن لا يخضعون له. أما كثير من جهلة المسلمين اليوم لا يفهمون معنى لا إله إلا الله، ولذلك فليس هناك استكبار وإنما هو الجهل. فلا إله إلا الله معناها لا معبود بحق في الوجود إلا الله. فهل المسلمون قاموا بحق هذه الكلمة، كلمة التوحيد؟ هل هم بعد أن آمنوا بتوحيد الربوبية آمنوا بتوحيد الألوهية؟ مع الأسف نقضوها. هذا النوع من التوحيد نقضوه. لماذا؟ لأنهم يأتون إلى قبور الأولياء والأنبياء والصالحين يصلون عندهم ويستغيثون بهم ويتوسلون بهم إلى الله، وإذا سألتهم قالوا ما نعبدهم، لكن ما بيقولوا ما نعبدهم. شوف من جهله، لأنهم يفهمون العبادة بمعنى ضيق، إنك تقعد تصلي لهذا القبر. لا، هو ما بيصلي لكن بيقول يا فلان أغثني. ما يعرف إنه هذا صلاة وعبادة له. ما يعرف لما بيقرأ في سورة فاتحة إياك نعبد وإياك نستعين إنه الاستعانة بالميت هو عبادة له. ما بيعرف إنه هذه عبادة. ولذلك إذا سألته أنت تعبد غير الله فيقول لك أعوذ بالله، لكن هو منغمس في هذه الضلالة أي في عبادة غير الله.
فإذا هذا التوحيد الثاني توحيد الألوهية أو توحيد العبادة. التوحيد الثالث والأخير توحيد الأسماء والصفات. اعتقدت أن الله واحد في ذاته لا شريك له في خلقه. اعتقدت أن الله واحد في عبادته لا تعبد معه سواه. بقي عليك أن تعتقد أنه واحد في صفاته، كما أنه واحد في ذاته فهو واحد في صفاته. لا تعتقد مثلا أن هناك في البشر مهما سمع أحدهم وعلى بيرفع راسه هيك بيشوف بينكشف له اللوح المحفوظ وبيعرف اليوم فلان بده يموت شقي وفلان بده يموت سعيد، فهو يعلم الغيب من دون الله عز وجل. والله يقول: قل لا يعلم من في السماوات ومن في الأرض الغيب إلا الله. قل لا يعلم من في السماوات ومن في الأرض الغيب إلا الله. فإذا اعتقدت أن الشيخ الفلاني يعلم الغيب، وهذا نحن نسمعه بآذاننا من الصوفيين، أن الشيخ بكاشفنا، الشيخ بكاشفنا، منكون نحن محضرين السؤال ولسه ما طرحناه وأن الشيخ بيعطينا الجواب بدون ما نضع السؤال. صار في عقيدة الناس إشراك في القسم الثالث من التوحيد في أسماء الله وصفاته. لا يعلم الغيب إلا الله، صار في أولياء بيعرفوا الغيب، ولذلك تجد أحدهم لا بتاجر ولا بيسافر ولا بيتزوج ولا بيأتي بحركة تستحق الذكر إلا بعد استشارة الشيخ، والشيخ بكاشف له بقى، بيطلع له على الغيب. هذا كله كفر بلا إله إلا الله. لماذا؟ لأننا لم نفقه بعد هذا التوحيد. وقد أطلنا عليكم فمعذرة، والسلام عليكم. وبس خلاص هلا انت اشتري.